السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في الحلقة الثالثة من حلقات مبادئ علم التجويد. إن شاء الله النهاردة هناخد الحكم الأول من أحكام النون الساكنة والتنوين، وهو الإظهار الحلقي. أولا، يعني إيه الإظهار الحلقي؟ الإظهار لغة البيان والإيضاح، اصطلاحا إخراج كل حرف من مخرجه من غير غنة في الحرف المظهر. يعني إيه الكلام ده؟ يعني أنا قدامي حروف معينة، أول لما بشوفها لازم أظهر الحرف، يعني أوضحه وأبينه. تمام. من غير غنة، الغنة اللي هي صوت بيخرج من الخيشوم أو الأنف، ودوت هنعرفه بعد كده. حروف الإظهار 6: الهمزة والهاء والعين والحاء والغين والخاء. جمعها صاحب التحفة في قوله: همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. صاحب التحفة دوت واحد عمل شعر أو قصيدة بحيث إن هو يسهل على أي حد عايز يتعلم التجويد يحفظ الأبيات ديت فيكون سهل عليه. تمام. الإظهار الحلقي سميناه ليه إظهار حلقي؟ لأن الحروف بتخرج من الحلق. ناخد مثال: ينأون، نون ساكنة أتى بعدها همزة، والهمزة من حروف الإظهار الحلقي، يبقى إيه؟ وجب علينا إظهار النون الساكنة، هتبقى إيه؟ ينأون. مثال تاني: ينهون، نون ساكنة أتى بعدها هاء، والهاء من حروف الإظهار الحلق، يبقى هتبقى إيه؟ ينهون. ناخد مثال على التنوين، لأن الباب اللي احنا بندرسه اسمه النون الساكنة والتنوين، مش النون الساكنة بس. من أهل، نون ساكنة أتى بعدها همزة، يبقى إيه؟ من أهل، هتبقى إيه؟ إظهار حلقي. عفوا، ديت على النون الساكنة برضو. تنوين بقى: رسول أمين، تنوين أتى بعده همزة، هيبقى إظهار حلقي، لأن الهمزة من حروف الإظهار الحلقي، هتبقى إيه؟ رسول أمين. مثال تاني على التنوين: جرف هار، يبقى التنوين اللي هي تحت الفاء جه بعده هاء اللي هي من حروف الإظهار الحلقي، يبقى وجب علينا إظهار التنوين، هتبقى إيه؟ جرف هار. عليم حكيم، تنوين أتى بعده حرف الحاء، وهو حرف الحاء من حروف الإظهار الحلقي، هتبقى عليم حكيم. مثال على الغين: فسينغضون، نون ساكنة أتى بعدها غين، والغين من حروف الإظهار الحلقي، فهيبقى إيه؟ فسينغضون، وجب علينا إظهار النون. قال صاحب التحفة: للنون إن تسكن وللتنوين 4 أحكام فاخذ تبييني، فالأول الإظهار قبل أحرف، للحرق 6 رتبت فلتعرفي، همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء. وبكده إن شاء الله نكون خلصنا حلقة النهاردة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.